للفضل والجود والإحسان للكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بمشاعر مدة الدنيا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى وبعث الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أما بعد فاعتبر أن ذلكم هذا يوم الله عليكم عليكم فيه على أنتم ساعة ورجعوا المجد والدرجات ولنعطوا الرزق والرضا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا لهذا الجمع الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان بين بهم كافرين يوم كفرهم دعاهم ملائكته لكان لها ملائكتي ما تداوم يتراهم عدم القادر لنا تداوم يتراهم قال ملائكتي حبيبي والمعلم فليس بنفسي يعني ثم خرجوا يعبدون من الدعاء واليستكين والعظيم والعظيم وعلوا الى اتجاه مكان توحيدا لهم تبدو الجريمه قد وضعت لكم جنات السيئات والحسنات قال فينظرون مغفورا لهم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان مقبولا واما احكامه من سببه الكفر والسلام والخطه قد كتبناها بالجنة التي أدخلناها وسعاها سنذكرهم الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر الأولى عليه الصلاة والسلام صام رمضان سنة وستة من شوال ستا شجاع الكلام كثيرا الدعي السعادة إكرام النبي صلى الله عليه وسلم يبدل بين أبعاد الحكمة يدخل التفسير في الحكمة العلمي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا بين الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد الجهاد سنة فإن الله يدرك على سرنا الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبد الله ورسوله وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد بأزواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم التي يقولون رضي الله تعالى وصدرهم في أمر الطيران رضي الله تعالى عنه واستخدم على الإسلام رضي الله تعالى عنه وأخبرهم عليه رضي الله تعالى عنه وعاقبة سليمة لصاحب الجنة رضي الله تعالى عنه وعم ذاكر أسد الله وعم برسوله اللهم اغفر للمسلمين ونبينا مغفرة للظالمين الله تبارك الله الله يسعدني لا تقدر بالله والله فمن أحب هذا الشيء ومن أمر له مقدر بأمره وخير المخلوقات يسلم الذين يدعون يسلم الذين يدعون وسلطان الجسد مثل الناس وسلطان الله الله إلا الله العظيم سبحانه وتعالى الصعب والقضاء وجمع الحشر والموت يعظكم لعلكم تذكرون فانظروا الله تعالى وعلى الله